بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهد الكريم، ألتقيك في موعظة نبوية تتناول جانبا مهما من جوانب حياتنا التي لا تصلح الحياة بدونها. إنها مداعبة وموعظة رسول الله صلى الله عليه وسلم لأطفالنا. فالأطفال هم زينة البيوت وهم رجال المستقبل، ولذلك ينبغي أن نعاملهم معاملة تربوية تساعد على تنشئتهم تنشئة تجعلهم رجالا في المستقبل. وعندما نتأمل السنة النبوية نجد أن مواعظ النبي صلى الله عليه وسلم ومداعباته ومفاكهاته كثيرة مع الصبيان ومع الأطفال، لأنه صلى الله عليه وسلم يقدر فيهم مسؤولية الرجولة في الغد القريب، يحمون أوطانهم ويبنونها أن تكون قوية محفوظة من التشدد والإرهاب والتطرف. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يمارس حياته مع الأطفال بأسلوب يناسب سن الأطفال، ولا يخرج هذا الأسلوب عن المفاكهة، يعني عن الممازحة، يعني عن الدعابة، لأن سنهم يناسبه هذا الأسلوب. فهذا أبا عمير وهو أخو أنس بن مالك من الأم يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورنا، وفي مرة من مرات زيارته وجد أخاه أبا عمير، فبدأه رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: يا أبا عمير ماذا فعل النغير؟ انظر إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو يقول لهذا الصغير الذي لم يتجاوز 3 سنين: يا أبا عمير، وتلك كنية، وكونه يكني يعني أنه يعطيه الثقة، ثم إنه صلى الله عليه وسلم يشعره بشيء من الود ومن المحبة. يا أبا عمير ما فعل النغير؟ النغير هذا طائر صغير كان لأبي عمير هذا يلعب به، فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الصغير أبا عمير يبدو عليه الحزن، فسأل عن سبب حزنه أم سليم فقالت له: مات نغيره. هل سكت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لم يسكت، وإنما أراد أن يرفع الضيق والحزن عن هذا الصغير، فخاطبه قائلا: يا أبا عمير ما فعل النغير. ثم إن عمر بن أبي سلمة يبين لنا في موقف آخر كيف كان صلى الله عليه وسلم يداعب ويمازح ويعظ الأطفال والصبيان. وقد قلنا في الحلقة الأولى ونحن نتحدث عن مفهوم الموعظة أن الموعظة هي كلام نافع يوجه إلى كل المستويات، يعتمد على تنبيه العواطف والأحاسيس والمشاعر، إن في الزوجة وإن في الصبي وإن في الطفل وإن في الصاحب وإن في الوالد وإن في الوالدة. هذا كله اسمه موعظة. ليست الموعظة كما يظن البعض أنها الكلام على القبر. ليست الموعظة هي ما كان من القرآن أو من السنة فقط. القرآن أحسن المواعظ والسنة أحسن المواعظ، ولكن المسلم يأخذ من مفهوم القرآن ومن مفهوم السنة بيانا يناسب وعظه للآخرين. عمر بن أبي سلمة
يقول: كنت صبيا صغيرا في حجر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكانت يدي تطيش في الصفحة، يعني الطعام موجود والطعام قد وضع، ورسول الله صلى الله عليه وسلم لم يتأفف أن وجد معه هذا الصبي على مائدة الطعام، فلربما كان سببا في اتساخ ثيابه. هذا الصحابي الجليل الصبي الصغير يقول: كانت يدي تطيش في الصفحة أو في الصحفة، يعني في الطبق، يعني يضع يده هنا أو يده هنا أو يده هنا. فقال الصحابي الجليل هذا: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، نبهه تنبيه، يعني يقول له: أثبت قليلا، سم الله، لأن تسمية الله في بداية الطعام اسمها استحضار للبركة، واسمها أن تأكل وفق ما أمرك الله به سبحانه وتعالى. سم الله وكل بيمينك، فإن اليمين مخصصة للطعام، وإن اليد الشمال اليد اليسرى مخصصة لأعمال أخرى. كل بيمينك، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. إن معاملة رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الأطفال موعظة بليغة لكل أسرة في المجتمع الإنساني والمجتمع المسلم من باب أولى. علينا أن نقتدي برسول الله، وألا نفزع أطفالنا، وألا نفزع صبياننا، فإنهم يحتاجون إلى قسط من الفكاهة وقسط من المداعبة، ما بين ترغيب واسع وترهيب خفيف. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل أب، يقول له: ما منح والد ولدا خيرا من خلق حسن منحه إياه. ألتقيكم في لقاءات قادمة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.